ميرسي. يعيشك سي عماد. بشكر الأصدقاء زاد في الشاز على تنظيم الإيفينمون هذايا. باش من قبيل نخمم شنو هو اللغة اللي باش نحكي فيها باش نحكي بها. فينالمون حلت خاطر باش نحكي وقت اللي لازم نحكي بالعربي نحاول نحكي بالعربي، ووقت اللي فما مشكلة نتاع تراديكسيون نولي نتعدى للفرنسي. دونك فوالا انا عملت في الكتاب نتاعنا تحت إدارة وإشراف سي عماد بليتي. j'ai réalisé un portrait sociologique لعامل مؤهل كاليفي. هذه فما مشكلة أولى نتاع التراديكسيون على خاطر وانا نخمم من قبيليك في كلمة مؤهلات elle n'a pas d'équivalent en français. Elle a deux équivalents. عندها فما كلمة qualification. كلمة qualification نلقاها في السوسيولوجي الترافاي يعني الاجتماع العمل اللي جاي من الماركسية وجاي من اليسار بصفة عامة، اللي بعد بشوية تفسخت وجات في بلاصتها كلمة لي كومبيتونس. بالعربية نحكي في الحالتين على المؤهلات. أنا نحكي على المؤهلات بمعنى كاليفيكاسيون بالمعنى نتاع السوسيولوجي دو ترافاي القديم. et on verra اللي الكاليفيكاسيون اللي نحكي عليها سي une qualification اللي هي في حد ذاتها موضوع صراع كبير، صراع اجتماعي كبير، elle ne va jamais de soi. سميت المداخلة مش مداخلة بلوتو الشابيتر نتاعي من الالتزام إلى الاهتمام بالذات، النتائج الجغرافية للخروج من العمل المؤجل لعمل مؤهل. Donc la sortie du salariat. Encore un problème de traduction, salariat n'a pas d'équivalent. Les أسباب bon معروفة ولكن يطول شرحها لازم سواء يعمل الحديث علاش ما نضربش كلمة salariat بالعربي. حاولت من خلال البورتري هذايا اني ندرس مسار مهني ومسار جغرافي لعامل. العامل هذايا التنشئة الاجتماعية نتاعو والتنشئة المهنية نتاعو كانت في ظروف معينة وفي تنظيم عمومي وتنظيم سياسي في إطار سياسات عمومية معينة لمسألة المؤهلات مسألة الكاليفيكاسيون. تعدى بالكاس سالاريا. دونك تعدى في تجربة في شركة ماهيش شوكولا en fait. بعد بدلت خاطر احنا في الريونيون الاولانيه قلت شوكولا. d'ailleurs je vais encore motiver le choix علاش ما مشيتش في شوكولا. ça se motive باللي بوان اللي باش نحكي عليهم اليوم. على خاطر في شوكولا العامل اللي خممتي البورتري اللي خممتي بورتري باش نحكي بيه تجربه نتاع ديكلاسمون سوسيال نتاع ديكلاسمون عاملني شويه ديكلاسمون كيفاش تدحر اجتماعي انحدار اجتماعي. ولكن من بعد كيف خممت شويه مساله المؤهلات ماهيش مطروحه فيه، وانا حبيت نحكي على مساله المؤهلات على خاطر في المداخله هذه بالذات حاب نحكي على مساله la valorisation du travail manuel et la dévalorisation du travail manuel par tout un dispositif de politique publique. Donc en général فما مركزية المؤهلات المهنية في البورتري. المسألة الثانية هي أنه باش نحاول كمان ما نقعدش في الديسكريبسيون، ما نقعدش في الوصف فقط رغم أهمية الألم، أهمية زاد الإحساس بالفخر الاجتماعي اللي موجود زاد في البورتري هذا، لكن فما زاد ان سوسي دوبجيكتيفاسيون. نحب زاد نموضع سوسيولوجيا المسار هذايا اللي باش نحكي عليه. ثالث حاجه نحب نقولها قبل ما نبدا نحكي على لونكيتي هذايا، نحاول نركز من خلال البورتري هذايا على
مساله العلاقات الاجتماعيه بالمعنى العام. العلاقات الاجتماعيه بون غروسو مودو فما زوز انواع تاع علاقات اجتماعيه في البورتري هذا. فما لي رابور سوسيو دو برودكسيون، علاقات الانتاج اللي نلقاوها في السالاريال، نلقاوها في العمل المؤجل اللي هي كانت تجربه مركزيه في المسار المهني نتاع العامل هذا. وثانيا لي رابور سوسيو سكس، العلاقات الاجتماعيه الجنس اللي باش نطرق لها في لحظه معينه في المسار هذا. باهي المسار نتاع العامل هذا نجم نقسموه لزوز مراحل. المرحله الاولى هي مرحله التدرب المهني، ومرحله التجربه المهنيه. التجربه المهنيه في اطار مؤجل، في علاقه شغليه منظمه بالكود دو ترافاي، في اطار كونفونسيون كوليكتيف اتسيتيرا. العمل هذا خدم في معمل نتاع بلار، في مصنع نتاع بلار. المصنع يخدم جو تيان دو دير السوق الداخلي، والفائض نتاع الانتاج اللي ما يتحمل، اللي السوق الداخليه ما تتحملوش نتاع بلار يمشي للتصدير. في الفتره نتاع التجربه هذه، تجربه الاكسبيريونس سالاريال، العامل اللي نحكي عليه باش يكون هو الكاتب العام النقابه الاساسيه نتاع المصنع هذا، وفي الوقت باش يكون ممثل في اتحاد الشغل، في المكتب المحلي لاتحاد الشغل، وكذلك زاد في الجامعه المهنيه نتاع البلور والنفط والمواد الكيميائيه من الاول. الحقيقه خلتني شويه الذاكره، لكن en tout cas كان ممثل في الفيدراسيون، وجاب ديزاكور دوغمونتاسيون سالاريال اللي كانوا اعلى من الموين ناسيونال اللي كان يجيبها الاتحاد العام التونسي للشغل وقتها في 6.5%. في نفس الوقت العامل هذا باش يكون ما حكيت لكمش على الكاليفيكاسيون تاعو. هو في الثمانينات قرا في ليسي بروفيسيونيل، مش في ليسي بروفيسيونيل بلوتو في ليسي عادي، ما فماش ليسي بروفيسيونيل في تونس، ولكن في وقتها يافي لا برونش كورت جوري قبل الاصلاح نتاع التعليم الثانوي اللي عملوا محمد الشافعي وقتها، باش يتعلم الالكتريسيتي، باش يتعلم شوفاج سنترال، باش يتعلم بلومبي، ومن بعد باش يدخل يخدم في برشا شركات وبرشا ديزاتوليي تاع بلومبي ساعه من الاول، من بعد باش يخدم فيه شويه ثم باش يخدم في المعمل هذا، المصنع نتاع البلور، مصنع ريلاتيفمون كبير بالنسبه للقطاع في تونس، لانه كان يغطي 60% من حاجيات القطاع. وكان يخدم في المينتونونس، معناتها كان هو اللي يتلعب الماكينات، ما كانش كيما الخدامه الاخرين يخدموا مانوتونسيون، مانوفر، يهزوا السلعه، يعرفوا يقصوا بالدار مثلا. بون لازم برشا وقت نكون نفسر، لكن صدقوني معناتها الخدمه مقاطش الطوال هو كان فيه، دونك كان هو اللي يتلعب بالماكينات، وكان اصلا مهم ياسر للشركه هو البروفيل نتاعو، لانه كان يمشي يخرج لانجلترا لفرنسا، وكان يعمل بروسبكسيون على الماكينات اللي باش تشريها الشركه وقتها في اطار المودرنيزاسيون تاع لي زيكيبمون، في اطار الانفستيسمون اللي تعمل فيه الشركه. دونك باش يخدم في الشركه هذه 30 سنه وهو نقابي في الوقت، ثم باش يصير حادث مهم جدا في المسار نتاعو، ولكن في مسار الشركه وفي مسار الخدامه الكوليكتيف دو ترافاي اللي يخدم في الشركه هذيك، اللي هو الغوبريز تاع الشركه. باش تعرف مشاكل ماليه كبيره على خاطر العائله اللي تملك الشركه هذيك
فيها مشاكل نتاع ورث اتسيتيرا، فما مشكله نتاع ريبرودكسيون في وسط العائله نتاع شكون اللي باش يشد من بعد اتسيتيرا. بون فينالمون ولد المالك الكبير الولاني نتاع الشركه هو اللي باش يتصرف فيها، و باش يقوم برشا عمليات نتاع تحيي الفساد اتسيتيرا. الفلوس اللي باش تصب اللي باش كان اللي سونسي يخلصوا بهم ماتير بريمير اتسيتيرا كان يحطهم في جيبهم. بريف دونك باش تدخل في شركه في كريز كبيره الشركه هذه. من بعد باش يبداو يلوجون على غوبرونور طبقا لقانون الشركات التي تعاني من صعوبات ماليه اتسيتيرا. دونك الشركه ما بين 2011 و 2015 باش تكون مسكره مغلقه تماما، وهو رغم يمكن انه ما فماش سورس دو ريفوني، ما فماش مورد رزق، الا انه باش يستعمل الكاليفيكاسيون تاعو المؤهلات المهنيه نتاعو باش نجم يخدم البر في الحومه اتسيتيرا. كان يسكن في المهنيه وبعد كان نقل الفوشانه اونتر طون جاوه خدم في دي شانتيي ونجم يخدم على روحه. علاش نحكي في الحكايه هذه؟ على خاطر في نفس الوقت زملاء نتاعو اللي كانوا يخدموا معاه واللي كان هو يمثلهم ككاتب عام نقابه كانوا يخدموا يا اما بنايا بريكير في شوانت ويخلصوا بالجورنال، يا اما كانوا ما يخدموش تو سامبلومون. وكان فما حالات كبيره انعكست حتى على الاستقرار العائلي والاستقرار الزوجي نتاع البعض من زملائه، في حين هو لا. وفي الوقت اللي كان موجود في التحركات الاحتجاجيه وفي العمليات نتاع فعل جماعي صارت في الشركه نتاعهم في الوقت هذاك، كان هو دونك اللي قائم بالعمل التعبوي في الفتره هذيك، وكان ما عندوش حرج في انه يعمل زوز. يقوم الصباح يمشي للمعمل، يقوم بالتعبئه، يحكي مع زملائه، يجيب الخدامه اللي ما جاوش اتسيتيرا، يتعامل زاده مع اتحاد الشغل لانه هو ممثل في اتحاد الشغل، يتفاوض زاده وقت اللي لازم يتفاوض، ومن طون بعد يروح في الليل يخدم في العشيه، يعمل ضربات بلومبري في الحومه في الشونتي اتسيتيرا. بعد 2015 باش ترجع الشركه، باش يرجع هو يخدم في الشركه هذيا، وتخيلت باش يطرد 2016 على خلفيه الالتزام النقابي نتاعو، لانه بارك شركه جديد كان عنده مشروع انه يحول المصنع من مصنع يصنع ينتج يحول الماتير بريمير الى برودوي سيمي فيني ولا فيني الى مجرد دبو نتاع بلار، مجرد دبو يجي بلار من برا خزنوه وبعدين يبيعوه. بالنسبه لي مساله التصنيع والانتاج ما تعني حتى شيء، لانه هو كان تاجر نتاع بلار وجاب لابيتوس نتاع التاجر للمعمل وبدا يطبق فيه. دونك بدا ما بين الحاجات اللي بدا بهم بدا يطرد في النقابيين. دونك طرد نقابي سميته سامي، وبعد ما طرد باش يبدا مسار جديد، لو دوزيام مومون تاع المسار نتاعو لحظه جديده. اولا الظروف الموضوعيه تاع الالتزام النقابي نتاعها بما انه ما عادش سالاريي، ما عادش يجيك. ثانيا بدا يفض الانخراط نتاعو ولا الارتباط نتاعو بكل ما هو سياسي. خاطر فوتكم بالكلام زاد اللي دي انجاجي في حزب سياسي من احزاب الجبهه الشعبيه، حزب يساري بون اوروبي ديزون، وكان في نفس الفتره موجود وحاضر في مختلف التظاهرات السياسيه اللي كانت نظامها الجبهه الشعبيه واقفه في الوقت هذاك، ولا الحزب زاد اللي هو كان ينتمي له. ثم شويه بشويه بدا يجبد في روحه. علاش بدا يجبد في روحه؟ اولا
لانه تعدى الوقت نتاع الخدمه نتاعو 100% ترافاي انديبوندون، عمل مستقل. دونك ولا طوبيك 100%، يخدم للجيران نتاعو، يخدم زاد حتى الحوم اللي دايره بيه، بشويه بشويه عمل ريزو وعمل اسم، ولا ترافايور انديبوندون، ولا يخدم برشا. اولا. ثانيا عاود استثمر وقته، عاود وزع الوقت نتاعو من اول وجديد، والتوزيع هذايا il a profité surtout للعائله نتاعو، il a donc réinvesti le rôle de père de famille. معناتها هنا باش نجيو مساله علاقات اجتماعيه للجنس، دونك رابور سوسيو دو سيكس. علاش؟ على خاطر في الوقت اللي كان فيه هو موجود ياسر في التحركات نتاع الخدامه نتاع المعمل هذايا، بشويه بشويه تفاقم نوع من الدين الرمزي، من دين سيمبوليك envers sa femme، هو حكى لي عليه معناها هذايا envers sa femme et sa famille، مع عائلته ومع زوجته. وكان يقول لي حتى زوجته كانت تطلب فيه بالتليفون تقول له راه عندك صغار اكسترا. دونك هو قال لي بعد il fallait se rattraper، donc il s'est rattrapé وتلهي قعد ليه بداره بصغاره، ورجع دور لو بير دو فامي اهم بياسر من الادوار الاجتماعيه الاخرى اللي كان يقوم بها، دور النقابي ولا دور حتى الناشط او المنخرط السياسي اكسترا. وثالث ممكن جانب، ولا ثالث مش عامل ولكن جانب ممكن يفسر شويه الغوتري هذايا، هو لا بيرت داتراكتيفيتي تاع الجبهه الشعبيه اللي مشات دونك بشويه بشويه، وعبر عليه حتى في سياق المقابلات نتاعنا، وقال لي اللي صار في 2019 في الجبهه الشعبيه كان بمثابه القشه التي قسمت ظهر البعير كما يقال. به نحاول نلخص علاش الحكايه هذه ممكن مهم، ولا ممكن تنجم تكون ذات عندها انتيري سيونتيفيك، ولكن حتى بوليتيك سورتو جو بونس. اولا مساله الريفالوريزاسيون ولا ديفالوريزاسيون نتاع لو ترافاي مانويل، العمل اليدوي. في تونس على الاقل من التسعينات فما دي بوليتيك بوبليك بداو يتعاملوا بشويه اي كومبري السلاح اللي صار التعليم الثانوي اللي خلى الكاليفيكاسيون مانويل، اللي خلى العمل اليدوي. وهذا سي ان ماركسيست قديم، يعني الصراع معناتها الصراع بين العمل اليدوي والعمل الفكري اكسترا. في تونس فما ديفالوريزاسيون للعمل اليدوي والكاليفيكاسيون مانويل. البورتري هذا يوري انه الكاليفيكاسيون هذايا راهي تتبنى دي بوليتيك بوبليك معينين، تتبنى في فترات معينه، بما انه كما اشرت قبيله هو نتاج ل اجونسمون انستيتيوشنيل كامل اللي كان يخلي الكاليفيكاسيون مانويل تتقرر في المدارس، في المدرسه العموميه، دونك في الليسي اكسترا، واللي كانت تعطي ديبوشي بروفيسيونيل واضح للناس اللي تقرا فيه. من بعد باش نفصلوا بين الفورماسيون بروفيسيونيل وبين لونسينيمون سوبيريور لونسينيمون سكوندير اللي يوصل من بعد لونسينيمون سوبيريور. هذا بالنسبه للمستوى الاول. دونك حتى لاسونسيون هنا سي اون تراجيكتوار داسونسيون سوسيال، معناتها نتاع صعود اجتماعي صارت. نسمعوا ياسر خطابات على لاسونسيون سوسيال بار ليكول بوبليك نتاع لانديبوندونس اكسترا، لكن مازال سي اون لاسونسيون سوسيال بار لو ترافاي مانويل، العمل اليدوي. فوالا دونك العمل اليدوي. وثاني حاجه كونكلور انه في الحاله هذه نتاع البورتري نتاع سامي الكاليفيكاسيون اللي راتاشي على بيرسون، المؤهلات مربوطه بشخص. علاش في الحاله هذه بالذات مهمه؟ لانه الرأسمالية
les rapports sociaux تاع الرأسمالية العلاقات الاجتماعية السالاريا يصادروا المؤهلات لأنه يحدث المؤهلات في إطار شركة في إطار معين اللي يخلي رأس المال ينجم يواصل يخرج البلو فاليو معناتها يخرج القيمة من العمل جوستومون. لكن هنا نشوفوا كيفاش الكاليفيكاسيون مانويل elle a été soustraite à l'influence, à l'emprise de l'entreprise, du capital. يعني هنا في الحالة نتاع سامي اللي قرا في الثمانينات في ليسي كان يعطيه enseignement, qualification manuelle, etc. Il ne dépend pas de l'entreprise. ينجم ما يكونش في حياته في لقمة عيشه في ماكلته، ينجم وقت اللي يخرج بالشركة يعمل حاجة أخرى، ينجم يستعمل الكاليفيكاسيون تاعو باش يعيش برا من الشركة. دونك يمكن هذا الاسبي تاع المقاومة اللي كنا نحكيو فيه، ممكن البورتري هذايا يوري انه مقاومة اوكي، لكن المقاومة عندها الفوندمون فوالا لي فوندمون ماتيريال نتاعها، وهنا سيتي لو كا دو كاليفيكاسيون. فوالا بون عندي برشا حاجات اخرين نحب نحكيهم لكن باش نوقفوني بور لانستون، كان فما حاجة نخليها ديسكسيون.